علي، شلونك؟ شلونك علاوي؟ الله يخليك. تذكر الايام الحلوة انا وياك؟ اي والله اتذكرها. تمنيت ترجع الايام الحلوة. اي. اي والله. اي والله. قال اقول لك اكو شغله داخل يمي الولد، خاف الله مسوي سلفه فلوس. بعد يوم تعال وياي. ايش قد سلفتك؟ ايش، 5 ملايين. والله. بالعافية عليك. الو، علاوي، وينك انت؟ مو ولد مساء خابرنا، قال عمو ده ان شاء الله يبها. يلا تعالني، يلا مو يبطل مو يبطل، يلا تانيك هنا، يلا يلا bye. السلام عليكم. هلا علاوي. شلونك؟ انا صاحبك قبل. شلونك؟ شلونك؟ الله يخليك. مساء وين خابرنا؟ يا ابو السلفه؟ ايه. ايه. يا اخي تعب شوي اليوم. يلا. يلا نمشي. حقيقة حلمنا. ايه. والله العظيم. ايه. اليوم حقيقة حلمنا كلش اليوم. اقول لك ما تمشي، وعندي شغله هنا. خوتي جوز. لا مشينا. الدنيا مو امان. لا لا، انا هنا شغله ونرجع. والله الدنيا مو امان. لا، او لا. فلوس والله. لا، امان امان الدنيا. ودي فلوس تجي. لا، نوصل هناك غير عندي ونرجع. ها خاب يبطي. لا ما نبطي، دقائق. الدنيا مو امان. لا امشي. والله دقائق ونرجع. وين ودي؟ ها سيدي صاحبي، ها سيدي. اما خرابها الطابوت. لا لا، ها سيدي صاحبي، ها سيدي والله. لا راح اودي الفلوس. وين توديها؟ لا اخوي ما أودي توديها. فلوس. لا ما توديها، لا. لا صعب. لا ما توديها، لا. علاوي. لا ما توديها. جاي تسحب فلوس، كنت صاحبنا تسحب منك فلوس.